Assalamu alaikum mes chers élèves, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. في هذه الفيديو جبت لكم تراخيص ديال الدروس كلهم اللي كاينين في امتحان موحد لهذه السنة بخصوص لونغ اي كوميونيكاسيون. دونك جميع الدروس هذا نزولا عند طلب الكثير منكم باش ندير لكم فيديو فيه تلخيص ديال لي سوبوردوني ديال انونسي اي سيتوياسيون et les temps du récit. Donc on commence par première leçon اللي هي مهمه جدا اللي فيها بزاف د المشاكل على مجموعه من التلاميذ اللي هي انونسي اي سيتوياسيون. هاد ليكزارسيس غادي تحط لكم ان شاء الله في الامتحان موحد. دونك بور اكسبريمي ليبوتيز، بما انه عندكم ليبوتيز اي لا كونسيسيون ركزت لكم على هاد جوج ديال لي لوسون. دونك بور اكسبريمي ليبوتيز دونك كونسيرون لا سيتوياسيون خصكم تحفظوا هاد ليكسبرسيون هادي. كيلكان ايمي اون هيبوتيز ا بروبو دو. دونك الا عطاوكم انونسي وقالوا لكم عبروا على ليبوتيز، اشنو خصك تحفظ هاد لا فراز هادي، ومن بعد غادي تبدل كيلكان بلا بيرسون. يعني عندك الانسبيكتور ولا عندك لو بابا ولا عندك مون فرير ولا عندك ان بروفيسور، المهم هذيك كيلكان هي اللي غادي دير بلاصه هذيك لا بيرسون هي اللي دير بلاصه كيلكان. دونك كيلكان ايمي اون هيبوتيز ا بروبو دو كيلكو شوز. إلا عندك لا سيتوياسيون خصك دير لينونسي وبغيتي تعبر على ليبوتيز غدير سي بوتيتر ا كوز دو، ومن بعد كدير ليبوتيز ديالك، ولا كدير سي بلس لامبارفي. في لوتر بروبوزيسيون غدير كونديسيونيل بريزون، غتقول هادي راه اكسبرسيون دو كونديسيون، غنقول لك وي هادي اكسبرسيون دو كونديسيون، ولكن راها كتعبر حتى على ليبوتيز، تقدر تستعملها حتى في ليبوتيز. الا كانت مثلا عطاوكم فراز فيها هاد النوع هادي ديال سي بلس امبارفي ولا سي بلس بريزون، المهم فيها كاينه سي وقالوا لكم واش هذه كتعبر على لا كونديسيون ولا على ليبوتيز، غتقول كتعبر على لا كونديسيون. ولكن الا عطاوها لك كيقولوا لك واش كتعبر على ليبوتيز ولا مثلا لو بوت ولا لا كوز، غادي تقول هيبوتيز. داكوغ. ولكن هنا في هذه الحاله تقدر دير سي راه كتعبر على ليبوتيز. pour exprimer la concession الا عطاوكم انونسي وخصك انت دير ولا انت ديري لا سيتوياسيون، احفظي ولا احفظ هاد لا فراز quelqu'un exprime une concession. تقدر تزيد suivi d'une réfutation à propos de. تقدر دير غير quelqu'un exprime une concession à propos de. الا زدتي suivi d'une réfutation راه مزيان. الا عطاوكم سيتوياسيون وانت خصك دير انونسي، دير سيرت وعطي لا فراز اللي انت قابلها، عاد قول مي وعطي لا فراز اللي رافضها. ou bien c'est vrai اعطي لا فراز اللي قابل ودير pourtant اعطي لا فراز اللي رافض. maintenant on passe aux subordonnés. les subordonnés circonstanciels هما كتار، غنبدا لكم بلا comparaison. donc pour exprimer la comparaison كاينه l'égalité اللي هي بحال بحال، وكنستعملوا فيها aussi que ou bien aussi de que، كنستعملوا autant que ou bien autant de que، وكنستعملوا comme. Par exemple, Amine est riche, Saïd est riche aussi. باش تعبر على لا كومباريزون في هذه الحاله غتقول Amine est aussi riche que Saïd، حيتاش طلبوا منكم l'égalité. Ou bien j'ai 5 stylos, mon frère a 5 stylos, j'ai autant de stylos que mon frère. ردوا البال، راه سطرت لكم هنايا على بعض الكلمات، هاد لي جروب دو مول اللي سطرت عليهم هي لا سوبوردوني دو كومباريزون. aussi que Saïd et autant de que mon frère، هادو هما لي سوبوردوني دو كومباريزون. ولا عندكم supériorité اللي هي بلس، هي بلس كو. مثلا عندكم la soie est un tissu léger، لو كوتون ني با ليجي، نسيت لو، هي لو كوتون ني با ليجي، يعني الحرير هو واحد الثوب خفيف، القطن ثوب ليس خفيف، يعني بمقارنه مع الحرير مع لا سوا. باش نعبروا على السوبيريوريتي غنقولوا لا سوا اي بلو ليجي كو لو كوتون. هنا لا سوبوردوني هي بلو كو لو كوتون. داكوغ. الا غتعبروا على لانفيريوريتي اللي هي موان كو، مثلا عندنا ندى اي جونتي، ليلى اي ان بو جونتي، غادي تقول ليلى est moins gentille que Nada. لا سوبوردوني في هذه الحاله هي moins que Nada. دونك هنا راه اختصرت لكم كاع القواعد ديال لا كومباريزون. ندوزو دابا لا كونسيسيون اي لوبوزيسيون. لي اكسبرسيون كاينه bien que quoique plus subjonctif، كاينه alors que même si tandis que plus indicatif. هاد القواعد ضبطوهم مزيان، حفظوهم. par exemple كاينه il connaît les règles d'orthographe، il commet de nombreuses erreurs، يعرف أو يتقن قواعد أورثوغراف، القواعد اللغوية، يعني يقع في أخطاء عدة. Pour exprimer la concession, bien l'opposition, on peut dire bien qu'il connaisse les règles d'orthographe, il commet de nombreuses erreurs. Il a bien que ضروري connaître غادي نديروها subjonctif.
هنا استعملت alors que في la deuxième phrase. Il commet plusieurs erreurs alors qu'il connaît plusieurs règles. D'accord? Ou bien les règles d'orthographe. هنا راه خصني ندير les règles d'orthographe. Orthographe, voilà. Plusieurs règles d'orthographe. كاين تاني malgré en dépit de. Avant بعدا باش نرجعوا malgré en dépit de خصكم تعرفوا la subordonnée. Bien qu'il connaisse les règles d'orthographe, هي la subordonnée de position ou bien de la concession. Alors qu'il connaît plusieurs règles d'orthographe, هي كذلك اللي كتعبر على la subordonnée de concession ou bien de position. دابا غنمروا لهاد لي زيكسبرسيون واخا هما سون با دو سوبوردوني. هنايا ملي كيكون عندنا malgré plus groupe nominal ou bien en dépit de plus groupe nominal. Elle est gentille. Elle piquait des couleurs effroyables. هي لطيفة. هي il piquait des couleurs يعني كتغضب بزاف بطريقة مخيفة. هي il piquait des couleurs effroyables. كنقولوا malgré sa gentillesse يعني malgré plus groupe nominal. هذيك gentil l'adjectif حولناه le nom ولا sa gentillesse. Elle piquait des couleurs effroyables. نقدر نستعملوا des expressions بحال mais, pourtant, cependant, toutefois, néanmoins. Par exemple, elle est gentille mais elle piquait des colères effroyables. Donc هنا حاول نختصر لكم كاع القواعد ديال لو بوزيسيون اي لا كونسيسيون. اللي بغى الدروس يفهمهم بالتفصيل راه غادي تلقاو البلاي ليست غنحطها في صندوق الوصف. بلاي ليست فيها جميع كل شيء هاد الدروس بالتفصيل يعني كل فيديو فيه درس باش تفهم بالتفصيل. لو بوت La subordonnée de but, تقدر تستعمل pour que, afin que, de peur que, de crainte que, plus subjonctif. Par exemple, je vais chez le dentiste, il m'arracha cette dent. Pour exprimer le but, on va dire je vais chez le dentiste afin qu'il m'arrache cette dent. Donc, afin que, plus subjonctif. C'est-à-dire m'arracha, arracha, quand c'est pas si simple, حولناها le subjonctif. نقدروا نستعملوا une autre phrase بحال cette maman ferme les fenêtres de peur que son bébé n'attrape froid. ردوا البال راه كاينه de peur que son bébé n'attrape كاينه n attrape ça veut dire كاينه négation ماشي ne pas ما كنقولوش ne pas attrape froid ou bien n'attrape pas froid. هذيك pas ما كايناش نهائيا. كدير de peur que كدير sujet كدير ne ou bien ça dépend. الا كانت عندكم verbe commencer par voyelle. في الحاله الثانيه دونك قبل ما ندوزو للحاله الثانيه خصنا نعرفوا فين هما لي سوبوردوني. راه سطرت عليهم جو في شي لو دونتيست afin qu'il m'arrache cette dent. سوبوردوني هي afin qu'il m'arrache cette dent. دوزيام سوبوردوني دو بوت هي de peur que son bébé n'attrape froid. الحاله الثانيه كاين pour afin de peur de crainte de plus infinitif. Je travaille bien, je veux réussir. Donc je travaille bien pour réussir. Je travaille, pardon, ici كاين travail. هنا راه parfois تندير quelques erreurs راه غير لا سيزي كنكتب بالزربه حيتاش هاد الفيديو يلاه درتو دابا وبغيت نسجلو دابا باش نحطو لكم ان شاء الله حيتاش الامتحان قرب ما بقى والو دونك خصكم تراجعوا. دونك parfois كاين دي فوت راه ماشي درتهم حيتاش ما عارفاش وانما راه لا سيزي راه الكلافي. دونك je travaille de crainte de m'échouer. دونك هنايا دو كراند دو ميشوي يعني خوفا من السقوط. الاولى جو ترافاي بيان بور ريوسير الهدف ديالي انني اعمل جيدا من اجل ان انجح. في الثانيه اعمل جيدا لانني خوفا من السقوط يعني بجوجهم راه كيعبروا على الهدف. دابا ندوزو لوطر سوبوردوني هي كونديسيون. Condition كنعبروا عليها بسي à condition que au cas où dans le cas où. Par exemple, tu ne peux pas venir, préviens-moi. Au cas où tu ne pourrais pas venir, préviens-moi. كنا شفنا هاد la leçon de condition راه غتلقاو في البلاylist. Au cas où plus conditionnel présent. Je te donne ce bouquin, tu le lis. Je te donne ce bouquin à condition que tu le lises. هنا عندكم à condition que خاص يكون معها subjonctif. رديتو البال راني سطرت فيما كيبان لكم سطرت على شي جروب دو مو عرفوه بلي هذيك هي لا سوبوردوني سيركونستانسيال ديال هذاك لو كومبليمون. واش هو كونديسيون واش هو اوبوزيسيون واش هي سا ديبون. دونك كنسطر على لي سوبوردوني. Si tu liras ce bouquin, je te le donne. دونك هنايا كاينه سي. cause conséquence. La cause كاين لي اكسبرسيون بزاف منهم parce que comme puisque vu que هادو كيعبروا على ce sont des subordonnés وكاين car كاين بزاف. Conséquence كاين tellement que c'est que de sorte que كاين donc l'armoire est lourd nous ne pouvons pas le déplacer. هذا exemple. نقدر نعبروا على la cause نقدروا نقولوا comme l'armoire est lourd nous ne pouvons pas le déplacer. نقدروا نقولوا كذلك nous ne pouvons pas déplacer l'armoire parce qu'elle est lourde. راني نسطرت على les subordonnés. Conséquence, la même phrase نعبروا عليها بconséquence. L'armoire est tellement lourde que nous ne pouvons pas le déplacer. L'armoire est lourde de sorte que nous ne pouvons pas le déplacer. راني سطرت عاوتاني على les compléments circonstanciels ou la subordonnée.
دابا ندوزو لاخر درس اللي هو لي طون دو ريسي. لي طون دو ريسي كاين لامبارفي و باسي سامبل. نبداو بلامبارفي. لامبارفي كنستعملوه الا كانت عندنا اون ديسكريبسيون، باغ اكزومبل il était mince, il avait des cheveux noirs, etc. الا كانت عندنا اون هابيتود كوم دابيتود شاك جور، الا ديما شتي هاد لو مو كوم دابيتود شاك جور سوفون لي مو اللي تيعبروا على لابيتود، دير لامبارفي. الا عندكم ان مومون دور الا روغاردي ان فيلم جو مو بروموني، يعني واحد لاكسيون اللي كتشد بزاف د الوقت، تستعمل لامبارفي. لو باسي سامبل كاين ثلاثه د الحالات. اون اكسيون سودين، بحال اون اكسيون سودين باديه بسودان تو تاكو كون مي ان جور، خصك دير باسي سامبل. الا عندك دي زاكسيون سكسيسيف يعني افعال متتاليه، بحال il entra à la maison se déshabilla et allongea dans son lit، يعني واحد الشخص دار بزاف ديال الافعال، ثلاثه الافعال. une action brève ou bien achevée dans le passé، واحد l'action اللي دغيا كدوز في الماضي، اللي هي par exemple ne ferme les fenêtres puis nous sortîmes، يعني سدينا الشرج وخرجنا، يعني هذه دغيا دازت. une action اللي هي brève. Et voilà donc j'espère que vous avez bien compris. الناس اللي طلبوا مني الملخص يعني حاولت نعطيه لكم باختصار، يعني قواعد باختصار. حاولوا غير تضبطوا مزيان هاد القواعد وزيدوهم لو شون سيمانتيك، راه ما درتوش لكم حيت غيخصني واحد التكست، وكيف ما قلت لكم بما انني درت لا فيديو دغيا ما درتش لو تكست. دونك شنو هو لو شون سيمانتيك؟ اللي هو الحقل الدلالي او المعجمي. مثلا في كومبريونسيون في التكست كيكون عندكم التكست كيهضر على واحد الحاجه، ديك الحاجه مثلا لا مالادي، مثلا لو بونور، لا بور، لونفيرونمون، اي حاجه كيهضر لو كريم، كيقولوا لكم خرجوا جوج كلمات ولا ثلاث كلمات ولا كلمه واحده عندها علاقه بهذاك لو تيم اللي كيهضر عليه لو تكست. هذاك هو لو شون سيمونتيك بالنسبه للناس اللي شافوا في الاطار المرجعي وما فهموش. دونك الا طبقتوا مزيان هاد القواعد، راه حاولت نعطيكم بزاف ديال لي زاستوس هنايا، واخا ما ذكرتهمش وانما راه باينين. سطرت لكم على لي سيبوردوني باش الا طلبوا منكم تسطار ولا تخرجوهم راه باينين، دابا سطرت عليهم. الا طلبوا منكم انكم تغوليو وتجمعوا بينات جوج ديال لي فراز راه جمعتهم. دونك الا ضبطتوا مزيان القواعد كونوا على يقين ان السته ديالكم ديال لون كومونيكاسيون غادي تجيبوها. ما تنسوش تابوناو في لاشين، فعلوا زر الجرس، وما تبخلوش عليا باللايك وبالبارطاج مع المعارف ديالكم بيان سور بشي كومونتير زوين. الله يوفقكم جميعا.